Salam les biologistes, j'espère que vous allez bien et que vous êtes en bonne santé. Bienvenue dans une nouvelle vidéo de la série Mon rapport de stage. وهذه هي la vidéo numéro 7, intitulée par Unité de bactériologie, bien sûr, examen cytobactériologique des urines, partie 2, ورana في l'interprétation des résultats. وقبل ما ندخلوا في l'interprétation directe des résultats, نديروا une petite révision. Qu'est-ce que le CBU? وشنو هو le CBU؟ هو l'abréviation تاع l'examen cytobactériologique des urines. حاب يقول الاختبار الخلوي لتحليل البول. Il permet de déterminer s'il y a une infection urinaire et si oui, نديروا l'identification de la bactérie responsable et évaluer l'importance de l'inflammation. Les informations اللي ندوهم c'est que le CBU déterminer est-ce qu'il y a une infection ou لا une infection urinaire عدوى بكتيرية. إلا كانت كاينة l'infection هذه لازم نعرفوا شنو هي لا بكتيري ريسبونسابل، نقولوا شنو هي لا بكتيري ونقولوا درجة الالتهاب اللي عندنا ولا درجة l'infection سواء العدوى سواء الالتهاب. Il vise à recueillir et analyser la première mixture de matin. بيقول حنايا واش ناناليزيو عينة البول الصباحية. هذه شفناها في لا فيديو اللي فاتت. واش راح يورينا لو سي بي يو هذا؟ il va déterminer la numération des hématies, des leucocytes, la présence des cristaux et des germes. حاب يقول في لو سي بي يو واش راح نلقاو في لي ريزولطا؟ العدد تاع لي زيماسي اللي هما كريات الدم الحمراء، العدد تاع لي لوكوسيت هو نوع من انواع الكريات البيضاء، لا بريزونس دي كريستو اسكو عندنا دي كريستو ولا لا، اي لي جيرم هي لا فورم كيما نقولوا صغيره تاع اون بكتيري، لا بكتيري تكون جيرم ومن بعد تتطور. هذا واش نحوسو كامل في لو سي بي يو. Pourquoi prescrire un ECBU? وعلاش طبيب يمدلنا un ECBU? Permettre de vous donner le meilleur traitement en cas d'infection urinaire. يمدلنا أفضل دواء، أفضل أنتيبيوتيك باش نداويو هذيك العدوى البكتيرية اللي عندنا، خاطرش نعرفوا لا بكتيري، نعرفوا الأنتيبيوتيك تاعها ونداويو به. قبل ما نديو ان سي بي يو ولا طبيب يعطينا او سي بي يو، شنو هما لي سيمبتوم اللي يشوفهم باش يشك باللي عندنا اون انفيكسيون اورينير ولا اون انفيكسيون بكتيريان؟ عند لي فام واش يكون عندنا لي سيمبتوم شي لي فام؟ يكونوا عندنا دي دولور لور دو لا ميكسيون، يكونوا عندنا الام عند التبول، دي برولور دو سون دون لي زورين، يكونوا عندنا قطرات من الدم في البول، اون فريكونت انفي دوريني، يكون عندنا إرادة دائمة للتبول، ولا عند لا فام يكون عندها إرادة دائمة للتبول، دي فريسون يكون عندنا قشعريرة ولا يكون عند لا فام قشعريرة، اي دو لا فيفر ويكون حمى. في هاد لو كا تاع لا فام هذه لو ميدسان يشك بلي يكون عندها اون انفيكسيون ويمد لها لو سي بي يو بعد ما يتاكد. شي لي زوم لانفيكسيون تكون موان فريكونت، elles se traduisent par les mêmes symptômes، يكون عندها من داك نفس الأعراض كيما عند لي فام. Parfois تكون accompagnée des douleurs testiculaires، آلام يكون عندها من داك لي سيمبتوم اللي فاتوا، يكون عندها aussi آلام في الخصيتين et un écoulement au niveau de l'urètre، ويكون عندنا aussi كيما نقولوا تدفق لسائل من الإحليل. هادو هما لي سيمبتوم اللي يكونوا من داك مع لي سيمبتوم اللي يكونوا عند لا فام. وفي هاد لو كا كيف الطبيب يشك باللي عندك اون انفيكسيون ولا عنده الشخص هذا اون انفيكسيون بكتيريان، يمدلو لو سي بي يو ويتاكد اذا كانت عنده انفيكسيون، يمدلو لونتيبيوتيك اللي يساعده. كنا شفنا في لا فيديو اللي فاتت باللي ابارتير دان ايشانتيون تاع لي زورين نديرو دو اكزامان، اون سيتولوجي et une bactériologie. Une cytologie نسميوها examen microscopique اللي يكون نحطو une goutte تاع l'urine la lamelle et
اون بكتيريولوجي اللي هو اكزامان ماكروسكوبيك اللي نديرو انسمونسمون تاع لي زورين في لا بواط دو بيتري. اللي ما شافش لا فيديو نخليكم اللين تاعها في لا باغ دانفورماسيون، روحوا شوفوها باش تعرفوا كيفاش درنا البراتيك. لا سيتولوجي واش لازم نعرفوا فيها ولا واش لازم نحوسوا كي نكونوا نشوفوا تحت الميكروسكوب. Elle consiste à étudier au microscope les différents types de cellules retrouvées dans les urines. نحسبوا le nombre تاع les cellules اللي هما les hématies, les globules rouges et les globules blancs ونحسبوهم في 1 ملم كاري شحال عندنا. aussi les cellules épithéliales إذا كانوا. aussi نحوسوا la présence des acides ولا de l'acide urique. نحوسوا aussi على les cristaux ونحوسوا على les gères. دوك راني وريت لكم لي فوتو تاعهم كيفاش دايرين كامل لهنايا. نعاودوا قلنا نحوسوا la présence des hématies, les globules rouges, les globules blancs. aussi les cellules épithéliales هادو فيما يخص les cellules. les d'autres ولا d'autres composants اللي هو la présence تاع l'acide urique, la présence تاع les cristaux, la présence تاع les gères. في الحالة تاع les hématies, les globules rouges, les globules blancs, les cellules épithéliales و les germes هنايا معناتها الريزولتا تاعي راهو بوزيتيف. معناتها كاينه اون انفيكسيون، كاينه عفسه، كاينه خلل. باسكو الريزولتا نيجاتيف اللي تكون صافيه وما بها والو يكون عندنا غير لاسيد اوريك ولي كريستو. هادو هما لي ديشي ناتورال اللي نلقاوهم في لي زورين. دوك كي نروحوا للبراتيك لا دوزيام بارتي اللي راهي مور هاديه، كي نروحوا للبراتيك راح تشوفوا كيفاش نشوفوهم ولا كيفاش نحوسوا عليهم تحت الميكروسكوب. وقبل هذا نشوفوا كيفاش نديروا لا ميزوبون. قلنا هذا ليكزامان سيتولوجيك ولا ليكزامان ميكروسكوبيك. نروحوا ليكزامان بكتيريولوجيك هو ليكزامان ماكروسكوبيك في لا بواط دو بيتري après incubation. واش يكون عندنا il consiste à rechercher et identifier et compter les germes les présents في لا بواط دو بيتري هذيك، وبيان سور تكون بريزون قبلها في لي زورين. مور ما نكونوا درنا لها كولتور من 18 حتى ل 24. كي نلقاو ان جيرم روتروفي نديروا له لونتيبيوتيك. وبيان سور حنا دي بيولوجيست يكون عندنا معنا ان ميدسان، سورتو اذا ما كنتوش دي ميكروبيولوجي. حاب يقول ما تقدروش تيدونتيفيو النوع تاع لي بكتيري باسكو ما تكونوش حفظتوهم، صوف اذا كنتو ميكروبيولوجي ولا كان معكم ان ميدسان ميكروبيولوجيست راح يقدر كي يشوف هذاك لو جيرم ولا كي يشوف هذيك لا كولوني يعرف ابوبري واش من البكتيري. ابري مور ما نعرفوا لا بكتيري نروحوا نديروا لها انتيبيوغرام. كيف ندير لكم البراتيك تاع الانتيبيوغرام. ابري نروحوا نديروا ولا نمدوا لانتيبيوتيك. هادو كامل حنا نكسبليكيهم لكم. هذه سي د لا تيوري برك. قلنا اكزامان ميكروسكوبيك نحوسوا على لي ديفيرون سيلول لي زيماسي غلوبول بلو غلوبول لي غلوبول روج اي سيلول ابيثيليال. نحوسوا على لا بريزونس تاع لاسيد اوريك ولي كريستو ولي جيرم. اكزامان ماكروسكوبيك نحوسوا على لو جيرم، نحوسوا على لا بكتيري وشنو هي، ونديروا من بعد انتيبيوغرام. من الانتيبيوغرام نعرفوا الانتيبيوتيك اللي راح يقتل لنا لا بكتيري. هذه سي د لا تيوري. نروحوا نشوفوا البراتيك كيفاش يكون. كما شفنا في لا فيديو اللي فاتت نجيبوا اون لام اون غوت تاع لي زورين نحطوها فوق لا لام، نحطوها فوقها لا لاميل وندوها تحت الميكروسكوب نشوفوها. لا بروميير دي شوز لازم نريغليو لا ميزو بوين. كما راكم تشوفوا لهنايا لا ميزو بوين كيفاش تدوها. هي بيان سور ماحش نقدر نوري لكم هكا امبوسيبل. نتوما بيان سور تلقى لكم هذه لا براتيك. في لا براتيك خلاص سي بون تونيتم لا تيوري. شوفوا كيفاش تريغليو لا ميزو بوين مع كاش لابورونتان ولا تكنيسيان د لابو ولا ميدسان ولا اللي يكونوا تبع في لابو يوروكم كيفاش تريغليو لا ميزو بوين. نعطيكم عفسه باش تعاونكم سي كو باش تحكموا اسكو في لا ميزو بوين، باش تحكموا بلوتو اسكو راكو في لا ميزو بوين ولا لا. تبعوا لي بوردور ولا لي باروا تاع لا بول دير. اذا بانت لكم لا بول دير تري تري بيان وبانوا لي باروا تاعها كحوله، حاب يقول خلاص سي بون راكو في لا ميزو بوين. تقدروا تروحوا تحوسوا على لي زيماسي لي غلوبول، المهم تحوسوا عليهم. كيما راكم تشوفوا لهنايا لي زيماسي جايين ولا في هاد لي ريزولطا لي زيماسي جايين
شغل بيلوبي، جايين شغل مقعره محدبه بهذا الشكل ولا بهذا الشكل. خلاص لي غلوبول بلون كيفاش تعرفوهم؟ تلقاو شغل اون سيلول فيها بزاف لي نوايو لداخل ولا بزاف فيها شغل العفسه كحله هكا تخربيشه كحله لداخل. هنا معناتها هذه هي الغلوبول بلون. اسيد اوريك يكون هكا شغل زجاج هكا مدقدق. لي كريستو الاشكال تاعهم عديده ومتعدده، عندنا بزاف الانواع والاشكال تاع لي كريستو. ومن بين الانواع تاع ولا اشهر الانواع تاع لي كريستو اللي اكزيستيو هما لوكزالات دو كالسيوم، يجي هكذا سو فورم تاع بريه. عندنا لوكزالات دو كالسيوم مونو هيدراتي، يجي هكاك شغل دي سيركل. عندنا اللي يجوا هكا متشعبين اللي هو لاسيد اوريك كيما شفتوه من قبيله، تقدر يجوا هكا متشعبين، يقدر يجوا نقاطي كيما شفتوهم في لا فيديو. دوك كل خطره كيفاش نصايبوه. اللي يجي سو فورم دو باتوني يكونوا شغل متشكين في بعضهم، هذاك الفوسفات دو كالسيوم. وعندنا لو ديرنيي تيب اللي هو الفوسفات ولا الامونياكو. هادو هما لي تيب لي جينيرالمون نتلاقاو بهم شغل على باز نحفظوا هادو، ومن بعد في البراتيك كل مره نتلاقاو بنوع جديد، حتى نتعلموهم كامل. مي هادو هما اللي نتلاقاو بهم سوفون لا بلوبار دو طون. هام لي كيفاش دايرين، راني دايرت لكم لي فوتو لهنايا من تحت، وراني دايرت لكم شنو النوع البي اش اللي يكون فيهم. كامل يكونوا في ان بي اش اسيد. كاين لو نون هو الفوقاني، بعد البي اش، بعد ان ديسان ولا ان شيما ابوبري يبين كيفاش جاي، والاخر لا فوتو غيال تاعهم كيفاش يكونوا في لا رياليتي تشوفوهم تحت الميكروسكوب. يعني حاجه واو كما نقولوا، يبانوا بزاف اشكال، بزاف كما نقولوا انواع، وبزاف شابين ولا غير حتى توحدوا ربي. ولي جيرم يكونوا على هذا الشكل كما راكم تشوفوا. دونك انا مديت لكم ان اكزامبل باش كي تكونوا تحوسوا تعرفوا ابوبري واش تشوفوا، تعرفوا ابوبري التسميه تاع كل وحده فيها. وانتم بيان سور بالبراتيك راح تشوفوا لي زيشونتيون، راح تشوفوا لي باسيون، وتشوفوا كيفاش لانتربريتاسيون تاع لي ريزولطا مع التكنيسيان لابو ولا الميدسان يكون في لابوغاتوار. نعطيكم اون ايدي جينيرال الاخرى ولا نعطيكم ريزولطا جينيرال. هاوليك ان اكزامبل تاع اون ريزولطا بوزيتيف، قلنا يكون فيها غير لاسيد اوريك ولي كريستو. وهاي ليك اون ريزولطا ولا اون انتربريتاسيون نيجاتيف، نهار يكون عندنا لي غلوبول روج لي غلوبول بلون، حب يقول خلاص هنايا عندنا اون انفيكسيون، نديرو في بالنا باللي سور لا بواط دو بيتري اللي عندها غولاسيون مع هاد لي شونتيون سي سور راح تخرج لنا فيها لي جيرم، و سي سور راح نديرو لها اونتي بيوغرام. وهذا هو لو تيم تاع لا فيديو اللي راهي جايه. Voilà, c'est la fin. Si vous avez aimé la vidéo, n'oubliez pas de la liker et partager avec vos amis. Et salam!